بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في الفيديو ده ان شاء الله هنتكلم على البايندينج انتيجين للانتي بودي، ازاي الانتي بودي بتبدا تجراب التارجت بتاعتها او تجراب الانتي بودي وتبدا تديتكت الانتي بودي ده في الجسم سواء بنسبه كبيره او بنسبه صغيره. طيب اول حاجه قال لك ان الانتي بودي بيبدا يتعرف على كميه كبيره جدا من الانتيجين ايا كان الاستراكشر بتاعه، سواء هو ماكرو مولكيول او تيني كيميكالز. تمام. ف ده طبعا بيكون فليكسبل في السي دي ار ستراكشر في الفاريبل ريجن بتاع الانتي بودي. تمام. فقال لك الانتيجين سواء سمول مولكيول، لو هو سمول مولكيول هبتان او لارج مولكيول، بروتين بقى، فيروس، كربوهيدرات، ليبيدز، ايا كان. قال لك هو التعرف لما بيجي يتعرف على الانتيجين ده باختلاف الاستراكشر والسايز بتاعه، بتختلف الاستراكشر والسايز، السايز ديتكت. تمام. او الانتيجين او الانتيجين ديسبلاي اللي هي الانتيجين ديتكت اللي على السيرفيس بتاع الانتي بودي في الفي ريجن برضه بتختلف. ازاي؟ قال لك دلوقتي لو هو قابل سمول مولكيول، الاستراكشر بتاعه بيكون ان وورد. يعني ايه؟ يعني في منطقه الفي ريجن بيكون عامل زي الكيرف، بيكون عامل زي البوكيت، بيكون عامل زي الكليفت. تمام. عشان يبدا يتعرف على التاني كيميكالز ده. تمام. شبهها هنا قال لك زي القب مثلا، القب ده اللي هو الانتي بودي والسائل اللي فيه بيكون الانتيجين. حاول انالوج المثال ده. تمام. فقال لك ان طبعا ده بيكون بالهنج اللي بيربط التو ايدنتيكال ستراكشر بتاع الانتي بودي. عنده فليكسبل عاليه جدا جدا جدا، دي اتكلمنا عنها في الفيديو اللي فات. طب لو لارج مولكيول قال لك لا، بيكون اوت وورد. يعني ايه؟ يعني الانتي بودي نفسه الهنج بيفتح، بتبدا تاكستند السيرفس بحيث ان اللارج انتيجين يبدا الانتي بودي يتعرف عليه. فالسيرفس بتاع الانتي بودي عشان تتعرف عليه بتكون شكلها عامله زي الهاند كده. تمام. او زي التيبل مثلا، بحيث انه يقدر يتعرف على اللارج انتي بودي. فسواء كده او سواء كده الانتي بودي له القدره ان يقدر يتعرف عليه. فده بفضل الله سبحانه وتعالى طبعا يعني. تمام. جميل جدا. طيب الارتباط سواء الانتيجين ده سمول انتيجين او لارج انتيجين، البايندنج بينهم بيكون بايه؟ قال لك بيكون بنون كوفالنت بوند. ودي ميزه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ليه؟ قال لك ان هو لو كوفالنت بوند اصلا الانتيجين هيمسك في الانتي بودي مش هيسيبه خالص، وبالتالي الانتي بودي هو بيكون فيه عدد كبير جدا كولكشنز من الانتيجين موجود في الجسم. فهو مش بيتعرف على انتيجين واحد ولا اتنين، هو بيتعرف على كتير في الجسم. وبالتالي لو الانتيجين ده عمل له ارتباط بكوفالنت بوند، فحصل بايندنج بسترونج بوندنج على الانتي بودي، كده حصل بلوكينج للانتي بودي اللي بيتعرف على النوع ده من الانتيجين، وبالتالي دي تكون كارثه. فسبحان الله ده بفضل الله طبعا يعني اولا واخيرا ان البايندنج نون كوفالنت بوند مش كوفالنت بوند. والنون كوفالنت بوند طبعا باختلاف انواعها، سواء هيدروجين بوند اللي هو بيكون انتراكشن ما بين تو بولر والانتراكشن ده بيكون ويك اتراكشن. تمام. او الهيدروفوبيك انتراكشن ده بيكون كلاستر ما بين تو نون بولر ريجن. تمام. او ايونيك لو اللي هي التشارج بيز بيكون تو ستراكشر بديفرنت الايونيك بتاعها طبعا بيكون ما بين البوزيتيف والنيجاتيف تشارج. طبعا زي ما انت شايف الامثله هنا، دي الهيدروجين بوند ودي الايونيك ودي الهيدروفوبيك والفاندر فال ما بين تو ستراكشر. ده كله ويك اتراكشن، ويك بوندنج بالنون كوفالنت بوند. تمام. جميل جدا. طيب
هل الانتي بودي باللغه اللي انا هقولها دلوقتي، هل هو بيتعرف على الانتيجين بالمعنى؟ لا، قال لك هو ما بيتعرفش على الانتيجين بالمعنى، قال لك ده بيتعرف على ستراكشر موجود في الانتيجين، الا وهو اللي اسمه الابيتوب. اسمه ايه؟ اسمه ابيتوب. يعني دي بيسموه انتيجينيك ديترمينانت. انتيجينيك ديترمينانت. طب الابيتوب ده هل الاستراكشر بتاعه في الانتيجين بيكون ككل؟ طبعا انتوا عارفين ان البروتينات ميزتها ان هي عشان تمتلك الفانكشنز بتاعتها، سبحان الله، طبعا لازم تكون في 3 دي structure، فطبعا بتكون برضو مختلفة. فالابيتوب ده قال لك الشكل بتاعه ما بيكونش واحد، بيكون يا اما linear epitope او conformational epitope. طب يعني ايه linear epitope او conformational epitope؟ اللينير epitope قال لك بيكون continuous stretch من series amino acid. يعني مثلا سلسله من مثلا 45 ل 52، هي دي السلسله اللي هي دي اللينير، هي دي الابيتوب، 45 46 47 لحد 52. تمام؟ فده اللينير ابيتوب. اما الكونفورميشنال ده بتكون 3 دي ستراكشر، بتكون 3 دي ستراكشر. السي بيكون كونفورميشنال ما بين اكتر هنت امينو اسيد في السيريز، ولكن باختلاف اللوكيشن. مثلا ممكن يكون الامينو اسيد نمبر 10 و45 و200، فيبدا يعمل لي فولدد ستراكشر من الانتوجين ده. طب ده استفيد منه ايه؟ طب خليك بس تعرف الشكل دلوقتي، حاول تتخيل الشكل زي ما انت شايف كده. تمام؟ زي ما انت شايف الشكل كده، ده اللينير وده الكونفورميشنال. تمام؟ زي ما انت شايف اللينير هو لاين كونتينوس ستريتشد من الامينو اسيد، اما الكونفورميشنال بيكون 3 دي ستراكشر. طب برضو ده هيفيدنا في ايه؟ هيفيدنا يا فندم ان دلوقتي لو اللينير ده لينير ابيتوب اللي في الانتوجين ده لو حصل له ديناتوريشن، اللي هو بقى انفولدد، طبعا لو هو كان فولدد، لو حصل له ديناتوريشن ستيل الانتي بودي هتبدا برضو تتعرف عليه ايا كان هو فين. لكن الكونفرميشنال لا، بتختلف. الكونفرميشنال يا فندم لو حصل له ديناتوريشن وحصل له وتحول من الفولدنج للانفولدنج، طبعا الانتي بودي مش هتعرف تتعرف عليه اصلا. تمام؟ فده الاختلاف. عشان كده في التكنيك سواء اللايزا او الويسترن بلوت او اي حاجه، العلماء بيفضلوا ان هم يستخدموا الانتيجين اللي هو اللينير ابيتوب عشان الانتي بودي يبدا يتعرف عليه، عشان في اي عمليه لو حصل هيتنج وحصل ديناتوريشن للبروتين، برضو الانتي بودي اللي هيحطوه في اي تيست ده، اي تيست من دول، هيبدا برضو يتعرف على الانتيجين. طيب اتنقلنا النقطه مهمه جدا جدا جدا. دلوقتي الانتي بودي هل بيتعرف على ال هل بيتعرف على الانتيجين هل بيتعرف على الانتيجين انه هل الانتي بودي بيتعرف على الانتيجين ايا كان نسبته في الدم او في التشو او في اي تيست مثلا حصل في اللاب، ايا كان نسبته؟ قال لك ما هو يا فندم ده بتختلف. طب بتختلف على اساس ايه؟ بتختلف على اساس الافينيتي والديسوشيشن كونستانت. الافينيتي والديسوشيشن كونستانت يعني ايه؟ يعني دلوقتي الانتيجين عشان الانتي بودي تبدا تتعرف عليه سواء بنسبه كبيره ولا نسبه الانتيجين سواء نسبه كبيره او نسبه قليله، دي بتعتمد على الافينيتي الخاصه بالانتي بودي والديسوشيشن كونستانت الخاص بالانتيجين. طب تاني يعني ايه؟ الافينيتي الخاص بال الافينيتي الخاص بالانتي بودي. تمام؟ دلوقتي قال لك ان واحد من الانتيجين بايندينج سايت بيرتبط بابيتوب
واحد من الانتيجين، وبالتالي الانتيجين اللي موجود ده لو نسبته قليله هيبدا الانتي بودي يتعرف عليه لو نسبته قليله، وبالتالي الانتيجين ده هتكون الافينيتي بتاعته عاليه. طب والافينيتي بتاعته عاليه في المقابل بيكون الديسوسيشن كونستانت بتاعته قليله. ازاي؟ طب تعالى اقول لك اصلا يعني ايه الديسوسيشن كونستانت. الديسوسيشن كونستانت باختصار قال لك ان بيكون المولر كونسنتريشن الخاص بالانتيجين لازم عشان خاطر يرتبط بالانتي بودي سيرفيس او الانتيجين بايندنج سايت الخاص بالانتي بودي لازم يكون على الاقل 50%. يعني احتلال الانتيجين للسيرفيس بتاع الانتي بودي عشان يعمل بايندنج ما بين الاثنين على الاقل بيكون 50%. ده بيكون المولر كونسنتريشن بتاع الديسوسيشن كونستانت. طب لو زاد او قل، هنا اللي بقى اللي بتفرق. لو زاد النسبه دي لو زادت، طب يعني ايه زادت؟ زادت يعني الانتيجين مش هيقدر الانتي بودي يتعرف عليه الا لو نسبته كبيره، وبالتالي الديسوسيشن كونستانت هتكون كبيره، اما الافينيتي هتكون قليله. واديها اديها تمام. الديسوسيشن كونستانت لو بنسبه عاليه جدا جدا جدا، اللي هو خلاص انا كانتيجين لازم نسبتي يا فندم تكون كبيره عشان تبدا تتعرف عليه، وبالتالي الافينيتي بتاع الانتي بودي هيكون قليل جدا، لازم يحتاج كتير كميه من الانتيجين عشان يتعرف عليه. طب العكس، لو الانتيجين الاوكيوبيشن بتاعته على السيرفيس بتاع الانتي بودي لو قليله، قالك يبقى الديسوسيشن كونستانت بتاعته هتكون قليله لكن الافينيتي هتكون كبيره. اللي هو يا انتي بودي خش يا باشا في التيست ده، الانتيجين ايا كان نسبته هتبدا تتعرف عليه، ما تقلقش. تمام. طب دي بتعتمد على ايه؟ بتعتمد وبتكون بتفرق في ان الانتيجين ده فيرست اكسبوجر ولا سكند، برايمري ايمين ريسبونس ولا سكند. يعني ايه؟ يعني لو هو فيرست اكسبوجر للامين ريسبونس، الديسوسيشن كونستانت بتاعته بتكون عاليه، وبالتالي الافينيتي بتاعته بتكون قليله جدا. على العكس، لو ده تعرض للجسم اكتر من مره، تمام، الديسوسيشن كونستانت بتكون كبيره والافينيتي بتكون عاليه جدا جدا. تمام. ودي بترتبط ارتباط بالميموري بتاع الاميون سيل. لو حصل سكندري اكسبوجر او ثيرد اكسبوجر لنفس الانتيجين، خلاص يا فندم انا عرفت السيجنيتشر بتاعته فين، بصمته اللي انا اقدر من لمح البصر من بعيد ابدا اتعرف عليه وابدا اكتشفه بسرعه. خلاص انا عرفته. ليه؟ انا درسته اكتر. انا بينه وبينه في شغل اسبوع بيننا وبين بعض، عمالين نكتشف بعض، دي يضرب وانا اضرب لحد ما لقيت نقطه ضعف الانتيجين. تمام. لحد ما لقيت المقتل بتاعه زي ما بيقولوا، وخلاص. خلاص يا باشا، انا دلوقتي لو شفته من بعيد انا مش هروح له بنفسي، انا هبعت له الصبي لا مؤاخذه بتاع الامين سيل، وهقول له بالظبط هتضربه في انهي منطقه عشان خاطر يجيب النهي على طول. تمام. فده بترتبط بده. طيب في يعني في الجسم قال لك ان هو طبعا بيكون ريبيتد انتيجين اكسبوجر في الجسم، بحيث ان يحصل الفي ريجن يحصل لها مثلا ممكن زي ما تقول تعديل او ممكن نقولها ميوتيشن لمنطقه الفي ريجن، بحيث ان هي خلاص بيكون البايندنج بيكون تايت ما بين الانتي بودي والانتيجين. ودي نفس المثال اللي في اللاب بيعملوه او في الكلينيكال بيعملوه. ازاي؟ لما يكون في فاكسين مثلا معين من الانتي بودي، بيحصل للفاكسين ده بوستر للانتيجين ده، بيبدا يعرض الانتي بودي ده او الفاكسين ده للانتيجين لاكتر من مره، بحيث انه يعلوا الافينيتي بتاعته، فبيحصل له افينيتي ماتيوريشن. بنعزز الافينيتي بتاعته بحيث ان لما خلاص ينزل للسوق، خلاص
هو اتعرف على الانتيجين اللي هو نازل اصلا عشانه، ويعني في الجسم مش هياخد نفس الفتره اللي الاميون سيل في الجسم اخد عليها. تمام. فده كان موضوع في غايه الاهميه، لازم يتفهم مش يتحفظ. جميل. طيب، طب دلوقتي بقى في نقطه تانية هنا. احنا اتكلمنا عن مصطلح الافينيتي، اتكلمنا عن مصطلح الديسوسيشن كونستانت وفهمناه. في مصطلح ثالث اسمه افيريتي، طب الافيريتي ده بتعتمد على الاستراكشر بتاع الانتي بودي. دلوقتي مثلا في عندك ايزوتوبس من الانتي بودي، عندك اي جي جي. تمام. الاي جي جي ده الاستراكشر بتاعه بيكون مونومر، يعني بيكون الاستراكشر الطبيعي اللي هو بيكون نفس الاستراكشر ده، فبالتالي هو عنده منطقتين، منطقه هنا ومنطقه هنا. تمام. فالانتيجين بايندنج سايت بتاعته 2، زي الاي جي دي برضه 2، زي الاي جي اي برضه 2. لكن الاي جي اي دي اللي هي السكريتد اصلا ده بيكون دايمر، وبالتالي بيكون معاه 4 انتيجين بايندنج سايت. اما الاي جي ام واللي هي بتكون اصلا اول الفيرست اكسبوجر ان هي بتبدا تتعرف على الانتيجين، ودي اللي بتكون موجوده على الابيثيرمال، على الابيثيليال سيرفيس على الجسم. عندك 10 انتيجين بايندنج سايت، وبالتالي الاعلى افيريتي فيهم كلهم الاي جي ام. وبكده تكون فهمت يعني ايه افيريتي. لكن ان الافيريتي بتختلف اختلاف عن الافينيتي. الافيريتي قال لك ان عدد السايت بتاع الانتي بودي اللي هيرتبط بالانتيجين بيكون اعلى واكتر من الطبيعي. فاهم؟ فده مثلا السايت بتاع الاي جي ام بيكون 10، فالافيريتي بتاعته عاليه. طب هل الاثنين يعني لو الافيريتي عاليه بتكون الافيريتي عاليه؟ قال لك لا، مش بالضروري. الاي جي ام طبعا على طول الافيريتي بتاعها بتكون عاليه. الاي جي ام على طول الافيريتي بتاعها بتكون عاليه. الباقي مقارنه بالاي جي ام الافيريتي بتاعهم بتكون قليله على طول. تمام. لا، دي حاجه في الاستراكشر ومعروفه وثابته. لكن الافينيتي بتختلف. الاي جي ام ممكن تكون هاي افينيتي وهاي افينيتي لو حصل الافينيتي ماتوريشن اللي قلنا عليها. تمام. لكن ممكن يكون افينيتي قليل، وده اللي بيكون اصلا في الطبيعي اصلا لما بيحصل ستارت امين ريسبونس لاي انتيجين لسه داخل فيرست اكسبوجر للجسم. تمام. جميل جدا. طيب، قال لك ان البي سيل ريسبتور يعتبر هو مش الانتي بودي اللي موجوده على السيرفيس بتاعته هي اللي ليها العلاقه ان تبدا تتعرف على الانتيجين وتتعامل معاه. لا، قال لك بيكون في كولابريشن ما بين الممبرين انتيجين وال السيجنال ترانسدكشن او السيجنال بروتين. تمام. سواء الاي جي الفا واي جي بيتا. يعني ايه؟ يعني البي سيل ريسبتور مش الانتي بودي سيرفيس بتاعها اللي موجود على الممبرين باوند هو اللي بيمسك الشغل من اوله لاخره. لا، في كولابريشن ما بينهم، وبالتالي في مصطلح اسمه بي سيل ريسبتور كومبلكس. ده بيشمل الممبرين انتي بودي والاي جي الفا وبيتا بتاع السيجنال بروتين او السيجنال ترانسدكشن. تمام. فيعتبر الميكانيزم اللي بيحصل ان دلوقتي عندك في الفاريبل ريجن. تمام. لما تبدا تتعرف على الانتيجين، سواء انتيجين سمول، فدي بتبدا تقفل على بعضها بحيث ان يحصل زي انورد. تمام. او لو هو ماكرو مولكيول بيحصل اوتورد بحيث ان دي تبدا تفتح لحد ما تكون على هيئه السيرفس. دي اتكلمنا عنها في اول الفيديو. تمام. فيبدا يتعرف على الانتيجين اللي موجود. تمام. وطبعا البايندنج بيكون زي ما قلنا نون كوفالنت اتراكشن، نون كوفالنت اسوشيشن بينهم. فيبدا السيجنال بروتين او السيجنال ترانسدكشن تبدا تحس بالارتباط ده، فتبدا تبعت للترانسكريبشن
فاكتور اللي موجود في الخليه، فيروح للسيتوبلازم على النواه. تمام. فيبدا يتريجرد اي انتيجين اي جين، اي جين، بحيث انه يحصل جين اكسبريشن، سواء بقى هينتج هنا كيموكاين او سيتوكاين، او هينتج، او مثلا هيتريجرد ان هو ينتج يسكريت انتي بودي جديد، ايا كان اللي يحصل. ولكن عامه في الصوره ككل، ان شغل الانتي بودي ما بيكونش لوحده، لا بيكون معاه السيجنال ترانسدكشن. تمام. فبدون السيجنال ترانسدكشن مش هيحصل يكمل، مش هيحصل بيسل اكتيفيشن للبيسل نفسه. تمام. جميل جدا. وسمري للفيديو كله، قال لك دلوقتي الانتي بودي بيبدا يتعرف على الانتيجين. بعد ما يتعرف عليه طبعا، سواء الانتيجين ده بيكون لينير او كونفرميشنال واتكلمنا عليها، بيكون البايندنج بتاعهم بيكون بنان كوفالنت بوند. تمام. ايا كان نوعه. بعد كده بقى بيشوف بقى الافينيتي بتاعته بناء على الديسوسيشن كونستانت. تمام. فيبدا يحصل له يعني مالتيبل اكسبوجر للانتيجين ده، بحيث انه يعمل افينيتي ماتوريشن، فيعلي نسبه الافينيتي بتاعته، فبيزيد الافينيتي بتاعته. بعد كده بيبدا بعد ما يتعرف عليه دايركتلي على طول من اقل كميه، تمام، بيخش معاه طبعا السيجنال ترانسدكشن، الاي جي الفا او البيتا، عشان يحصل البي سيل اكتيفيشن. فطبعا بدون الانتيجين ترانسدكشن مش هيحصل بي سيل اكتيفيشن. تمام. فده موضوع درس النهارده، ان شاء الله يكون سهل وبسيط، ولازم يتفهم، لازم يتفهم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم.